السلام عليكم. فيديو جديد دائما مع فيكتوري ترانسلاسيون. دونك هذا التمرين الجواب ديالو غيكون قصير بزاف هانتوما تلاحظوا. دونك سوا ا بي سي ان تريونغل. السؤال الاول كونستروي لو بوان او ايماج دو سي بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور ا بي. ثم لا دوزيام كيسيون مونتري كو ا بي او سي est un parallélogramme. ندوزو مباشره الجواب. اذا الشكل الهندسي selon la question on veut construire بغينا ننشئو دونك او image de C par la translation de vecteur AB كما كتشاهدوا في الشكل. هذه هي الطريقه. دونك اول حاجه كنشئوا المثلث ABC كيف ما كان المثلث، ما عندناش شي تحديد، ما قالولناش في التمرين انه ان تريونغل بارتيكولير. دونك قالوا لنا ABC ان تريونغل. هذا حتى في الانشاء حتى نتوما ان شاء الله غتحطوا يعني غتوضعوا 3 بوين في الدفتر ديالكم، ما ديروش شكل هندسي محدد او ان تريونغل محدد. تري بيان، هذه ملاحظه صغيره. على حساب التتمه ديال التمرين قالوا لنا بان او image de C par la translation de vecteur AB. Donc هنايا غادي نترجموا la translation suivante يعني E image de C par la translation de vecteur AB signifie quoi ça؟ شنو كتعني هاد العباره؟ خصنا نترجموها. الترجمه ديالها كتنفعني في لا كونستركسيون وكتنفعني كذلك في الديمونستراسيون. دونك او ايماج دو سي كنحصلوا فيها على ان فيكتور الاسم ديالو هو سي او. دونك سينيفي كو لو فيكتور سي او est égal au vecteur AB. دونك بكل بساطه لا ترانسلاسيون هي الترجمه او الترجمه ديال لا ترانسلاسيون هي ايغاليتي دو فيكتور. دونك ليغاليتي دو فيكتور بحال اللي قلنا في الفيديوهات السابقه كتعني ثلاثه ديال الامور خصني نحترمها: لو ميم سونس، لا ميم ديريكسيون، ثم لا ميم نورم. وطبعا وهذا كيجرنا عاوتاني كنذكر بان ليغاليتي كتعطينا لو كوادريلاتير اللي هو عباره عن ان باراليلوغرام يعني سي او بي ا. لاحظوا معايا النطق سي او بي ا CEBA et un parallélogramme. طبعا تتم الكلام راه بين الكلمه ديال parallélogramme بلا ما على اساس سبوره صغيره. اسمحوا لي على الكتابه السريعه. بيان، دونك هذا بالنسبه فيما يخص الشكل الهندسي اللي هو لا فيغور اللي كتشوفوا قدامكم و او ايماج دو سي par la translation qui est la translation de vecteur AB. كذلك المصطلح الثاني ديال la translation par la translation qui transforme A en B راه كتعني كذلك la translation de vecteur AB. هذيك فقط كتذكير ديال la phrase de la translation. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني مونطري كو ABC عفوا est un parallélogramme. كنظن جاوبنا عليه قبيلات، فقط هنا كنديروا عمليه ديال الاجابه اللي هي مطلوبه تكون صحيحه. دونك اون la translation, la phrase de la translation, il y a E, image de C par la translation du vecteur AB. Alors, le vecteur ici, le radical من E image de C, ou le vecteur CE est égal au vecteur AB. Donc l'égalité كتعطينا كذلك دو، وبالتالي d'après l'égalité كنحصلوا على le quadrilatère le parallélogramme ABEC ou la CEB à la même chose. Donc ABEC est un parallélogramme. طبعا هذا الجواب السريع ديال السؤال. بحال اللي قلت لكم تمرين بسيط جدا، فقط كيعرفنا بلا ترانسلاسيون والترجمه ديال لا ترانسلاسيون ثم القاعده ديال ليغاليتي دو فيكتور اللي كيعطينا ان باراليلوغرام. هذه الفكره ديال التمرين. كان سريع، كنتمنى يكون فاتكم حتى هو ان شاء الله بحول الله، ونشوفكم شي فيديوهات اخرى ان شاء الله.